السلام عليكم. تحية كاع الوداديين والوداديات اللي داخل المغرب وخارج المغرب. تكلموا على الهزيمة واسباب الهزيمة ديال الفريق ديالنا وداد الامة من الموندياليتو. اسباب الهزيمة الاول هو الرئيس اللي ما دارش لنا انتدابات، ما دارش لنا انتدابات وما موجدش لهاد كاس العالم. واش نكذبوا على ريوسنا حنا كودادي؟ راه ما موجدينش، ما préparé ينش. راه قارنوا اللعابه ديال الوداد مع ديال السعودي، الثمن بالثمن ديالهم. راه الا حطيتي الكفة ديال اللعابه وديال السواعده راه الملايير، هذوك الملايير ساويين. ولكن رغم ذلك راه حفناهم، ولكن باش زيرناهم، محناهم، باش محناهم وزعزعناهم بالجمهور الرائع، بالجمهور اللي كان كيشكل عليهم ضغط وقالوا واعترفوا بها، جمهور اللي كان قوي، جمهور اللي دار الكل شيء. ولكن الرئيس ما دارش لنا اللي خصو يدار. وبعض اللاعبين اللي كنبغيوهم يكونوا نهار المباراة، اللي كنبغيوهم نهار الكبير ما كنلقاوش. بعض اللاعبين اللي النهار الكبير ما كنلقاوش. ولكن هذا الشيء اللي عطى الله، ما عندنا ما نديرو. نتمناو من القلوب الميتة ومن دوك اللي عندهم نفس ميته اللي كيقول لك هما دابا مسؤولين على الوداد يفيقوا معنا شوية. راه الوداد هادي راه عندها الاف الجماهير. شوفوا الجماهير، الالاف الجماهير اللي حشومه وعيب وعار، الاف ديال الجماهير اللي مشات ومشاو في الساعات الاولى من يوم السبت، الساعات الاولى يعني من 6 الصباح الناس تما 7 الصباح 8 الصباح هما بجنبات المركب وجمع الامير مولاي عبد الله، ويرجعوا مخيبين، يرجعوا الامال، يرجعوا منكدين مقلقين. انتصار اللي كان وكنا نخرجوا بانتصار لانه شكلنا ضغط على الفريق، شكلنا ضغط، شكلنا واحد الضغط اللي كان كبير. جماهير كانت top، كانت في مستوى وكل شيء تكلم عليها. ولكن قلنا الرئيس ما دارش لنا انتدابات، ما موجهش هاد اللاعب. واش جبتي لنا شي لعابه اللي جبتي لامكيل اللي هو باعترف قال لك 3 شهور ما لاعبش، سينيتي مع 6 شهور. لامكيل اللي يدخل داكشي اللي عطى، اللي غيعطي اولا اللي عطى راه على قد الحال، ما كاينش. ومهم راه كيدير الى خدام من الجناب راه كيدخل كيحاول يدير. باش نقولوا راس حربه ما كاينش، يعني راس حربه ملي صيفطتي لينا من بنزا وتم داك عموتة اللي صيفط لينا سومو اللي كان باغي يبقى معنا وزاد معنا عام. حنا شفنا الفرقة دابا ما عندناش 9، كنلعبوا بلا رقم 9، كنلعبوا بلا مهاجم. راه ما عمر الوداد ما لعبت ب9، ما عمر الوداد ما لعبت بلا 9. دائما كنكونوا عندنا احسن المهاجمين، داز فرتوت، داز ناظر، داز موسى، دازوها الواعرين. حشومه وعيب وعار بيضوضان يعني. ويسمحوا لنا اللعابه اللي ما جبت السميات ديالهم اللي هما عطاو الشيء كثير. وحتى الاخر العام دابا الاخر في هاد التواخر دابا غنبداو نلعبوا حنا بلا 9، الوداد كتلعب بلا 9. حشومه وعيب وعار، والله الا حشومه وعيب وعار. الله جبنا هاد لامكيلا هو لاعب اللي محدود، ما يعني كيعطي على الاطراف، يلا كيحاول يرجع كيقولها. واش حنا دابا لاعبين المونديال ونلعبوا بلاعب اللي يلاه خصو مازال وقت. اللعابه اللي كاينين عندنا التشكيلة عادية، راه شفناها تشكيله عادية، ما عدا الدراري تقاتلوا. علاش تقاتلوا؟ لانهم تاو باغيين يبينوا، لانه هاد المباراة راه بموندياليتو لاعبين بفريق سعودي وكاينين اعين كلشي ديال العالم كتفرج فيهم، يعني تا هما باغيين يسوقوا النفس ديالهم. ولكن هادو راه كانوا محتاجين اللاعبين اللي يعطيوهم الاضافة، اللاعبين ديال التجربة، لاعبين اللي قيمة كبيرة شوية معاهم. يعني كنشوفوا حتى التبديلات ما كتكونش تبديلات، ما كنكونوش يعني banc de touche ناقص. الله يهديكم، الله يهديكم. مدرب جبتي لنا مدرب بعد ما مشى الاخر، جبتي لنا هذا المدرب اللي هو ما كانش معروف، مدرب اللي يلاه باغي يبني الاسم ديالو، مدرب اللي شفناه التغييرات ديالو التكتيك ديالو راه باقي محدود، ماشي ما عطاش داكشي اللي خصو يكون. واش حنا رابحين وغادي تدخلنا ابو الفتح؟ حنا راه داير زولا قايم بالواجب، ابو فرحان قايم بالواجب على احسن ما يرام. عملوا دار مباراة هو سجلنا هدف عطية الله، رغم انه دار ماتش، ولكن رغم انه جات ضرب جزاء السعودي الذكي حاول يضرب ليه اليد ديالو، اللي يضرب كره في اليد ديالو، هو ما فطنش لهادي. كان علو يجمع الناس لعابه الديفونسورا وسط ال carré كيديروا يديهم اللور، لعابه كيديروا يديهم اللور السي عطية الله، ولكن انت ما فطنتيش لهادي. ما فطناتيش لهاد النقطة هادي. وامتى خسرنا حتى الاخر، يعني بدينا ديك النشوة ديال الفرح ديال حنا كجماهير، بدينا ناخذ ديك النشوة ديال الفوز، كنحس صافي الدقيقة 86 87، صافي كنقولوا حنا راه صافي قربنا نفوزوا، واذا به كيتجي ديك ضربه جزاء اللي كان على حكم، ضربه جزاء على الحكم. ولكن العميد ديالنا، عميد السي جبران اللي نبغيوك، وهنا في البطولة ما كتغوتش على الحكام، هنا في البطولة ونبغيوك هادشي، كنبغيوك حنا تغوت على الحكام، تحتج على شي قرارات اللي كتكون ديالنا وكتضيع لينا. ما عمرك احتجيتي وغوتي عليها السي جبران. هنا في هاد الموندياليتو اللي كلشي كيتفرج، راه حكم علن على ضربه جزاء، راه ما غيرجعش، رغم انه داك الحكم جيبينو من السلفادور، راه ما عرفت منين جيبينو، ما عرفتش من قارة جيبينو ولا شي جيحه. والسلفادور فيها كرة القدم، السلفادور، حكم من السلفادور كيحكم لينا، ماشي مشكل نقبلوها. ولكن باش انت ياك علن على ضربة جزاء، حنا محتاجينك وعندك ورقة صفراء وكتزيد تحتج وكتضغط وكتغوت، راه ما غاديش هو siffla ضربة جزاء، راه ما غيرجعش. شنو على شنو كتقلب؟ وضربة جزاء صافي راه كاينه، لا عطيت الله ما رجعش يديه للورا، لانه هذاك ضربها على يديه. راه كون حنا ودرناه وكانوا الدراري ديالنا ذكيين يصطادوا بحال هاد ضربات جزاء. ايه دخلنا حنا اوناجم باش يعطينا اضافه، شفناه محدود والو. اوناجم، داك اوناجم اللي كنا كنعرفو وكنهلو عليه، ما بقيتيش السي اوناجم داك اوناجم اللي بغينا، اوناجم اللي كنا كنهلو ونغوتو، هذا راه ال niveau نقاس. راه اللعاب، راه قلتها في واحد الفيديو قبل من هذا، قلت بانه راه اللي دعنا فيهم وهذا وتحيدوا من la liste اللي هو مؤيد اللافي ومترجي زهير. هاد الدراري هادو يعني والله العلي العظيم الى هاد الماتش ديالهم كيكونوا كبار بحال هاد الماتشات هادو. اييه، لانه درنا ماتش ماشي كنا خيبين، راه ما كناش خيبين في هاد المباراه، ولكن ضيعنا انتصار. حشومه نضيعوا انتصار اللي كان ما نقولش في المتناول، لانه الهلال السعودي راه فريق كبير، لانه عنده لاعبين، عنده محترفين، لاعبين اللي كيلعبوا بمنتخب، لاعبين اللي هما محترفين كبار، عنده قيمه، كيخلصوا هذوك الناس، كيشريو والناس كيجيبوا. حنا عندنا رئيس ما تيجيب والو، حنا رئيس كيقلب على شي حاجة الهوتات، الهوت، يقلب على الهوته، كيقلب على شي حاجة ديال 60 مليون، 100 مليون. واش الوداد ديال اللعابه ديال بحال هاد الاثمنه هادو، ولا اللعاب اللي خصو يكمل chômeur مريح، نجي نكمل معايا هنا 6 شهور؟ هذا ما حشومه وعيب وعار هادشي اللي. وعطيت الله جات ضربه جزاء اللي عطات التعادل، ملي وصلنا للبيلانتيات، ضربات الترجيح، والسي المدرب خلى عطيت الله هو الاول يضرب، والسيد راه في moralement راه باقي خارج من الماتش، لانه هو تسبب في الفريق تا مشينا كاع لهاد الاشواط الاضافية وتوصلنا لهاد الضربة جزاء. انت السي المدرب كنتي ذكي، غتقول ليه ما بلاتي انت اي غادي تشوت، ما غاديش ولكن خليه بلاتي سبق واحد اخر اللي غادي يعطيها، ولكن ما كاينش مشكل، قدر الله وما شاء فعل. جيتي لضربه جزاء، عندنا واحد الحارس اللي هو راه والو، ما ضربه جزاء ما عندوش معاهم، ما عندوش معاهم، قولها من الاخر، ما عندوش معاهم، هادشي اللي عطا الله. ولكن هاد السي المدرب ولكن يكون معاه مساعد اللي هو كيعرف يعني القوة ديال اي حارس. كاينه قوة ديال حارس مطيع في ضربه جزاء، في نهائي كاس العرش يعني تصدى ضربه جزاء ودات الاتحاد البيضاوي دا ضربه جزاء، دا كاس العرش بضربه جزاء، وكانت تصديات كبيرة ديال المطيع. المطيع يعني كان على المدرب ملي كان باقي واحد يعني تغييرات يخلي المطيع ويدخلو بلاصة يعني ملي قرب الضربة جزاء دخلوا بلاصة التاكناوتي، ولكن ما يقدرش، ما يقدرش يخرجوا، ما يقدرش يخرجوا. هادشي اللي نقدروا نقولوا. المهم hard luck الفريق ديالنا وداد الامه، نتمنوا ليه الخير في قادم الاستحقاقات، بطوله ودور المجموعات في العصبة وكاس العرش، ولو انه راه دابا هذا اخفاق اللي نتمناو ما ياثرش عنا حنا كاملين كعائله، نتمناوش ياثر عنا هاد ما ياثرش عنا هاد الاخفاق في هاد الموندياليتو. نتمناو كلشي يتكاتف، نتمناو كلشي يجمع، تكون يد وحده، نكونوا عائله، نكونوا نفيقوا شويه. هادشي قدر الله وما شاء فعل، هادشي اللي بغى الله. مدرب كما قلنا راه ما عرفش اختيارات ديالو، رئيس انتدابات اللي ما كانتش باش لهاد الانتدابات، لهاد العرس هذا ما كانش. وكما قلنا تاكتيك مدرب، خليتي الدراري اللي هما مثلا تا اسماعيل المترجي اللي خصك تدخلو ما دخلتيش، ابعدتي مؤيد لافي، ابعدتي زهير المترجي. باش بغينا نلعبوا الهجوم مقزبين، l'avant-centre ما كاينش. هادشي اللي عطا الله. المهم ما بقاوش نبكيو على الاطلال. تحياتي لكاع الوداديين، وديما ديما وداد، والسلام عليكم.